مشهورة. شلون موسمها الزيتون السنة عندكم؟ زيتوننا؟ يا ابو لونك رايح معانا وشايف الزيتون. يا يابا زيتوننا ايش طلع منه يا يابا؟ كل حبتين، كل حبتين مو حبها، تمام الله ينعني قنينة. ما شاء الله. قنينة الزيت، كل حبتين قنينة الزيت. القوارين قاموا بيجيبوا لنا اياهم بشاحنا تلعب بالزيت. ما عاد نلحق، ما عاد اسولف لك لسه على زيتون اخوي. زيتون اخوي يحطون كيس الزيتون من هين يطلع زيت وزيت عملي وصابون ويطلع صابون وحب الزيتون الله يطلع قرم. يا لطيف. احنا زيتوننا ما بي منه، ما بي منه معلم. الله يطرح البركه. ما عاد نلحق، نوبات كل زيتونه طالع غنينه، نوبات يعني بسجر هذا زين كل زيتونه طالع غنينه. الله يطرح البركه. الحمد لله. قيمت هون. هذا خشمك نزلوا يا ابا نزلوا. نزلوا هذا خشمك الرافع لفوق نزلوا. نزلوا بالطيب، لا تجي ناس تحط بيه زبل وتنزلوا بالقصب. رافع لي خشمك، مين انت؟ انت مين؟ انت مين؟ مين؟ ما بغير انتم بالدنيا زلم؟ ما بغير انتم بالدنيا زلم ومراجل تتمرجلون على الناس؟ ما حدا قصرته حاربته قصيرة ابوي، ما حدا حاربته قصيرة. كل الناس مراجل وكل الناس تقدر تضرب وكل الناس ما حدا ما يعني بس انتم مراجل ها؟ كل الناس مرجلة ولكن انتم فلتانين. الناس ما تحب الفلت. هذا احترام اللي يسكت لك هذا والله اسمه احترام ترى. ولا يقدر يضربك ويقدر يقتلك ويقدر يسوي اللي بدك اياه. ويقدر يغلط زاد ويغلط لامك ويغلط لاختك. ليش رزلتم هالمستورة؟ عليش؟ عليش نسوانكم انتم ما رادين؟ ما بغير هالمستورة رادت؟ فضحتوها رزلتوها؟ تحجون على اعراض الناس؟ اعراضكم ما رادن؟ ما رادن ولا زلمموا؟ ما بحرمة بالكون ما رادت، ما بعود ما هزوا الهواء. كلهم انت حرمتك رادت، حرمتك قبل ما تاخذك رادت. لا تحجون على اعراض الناس وتسوون حالكم الشيوخ وتسوون حالكم، لا تخلونا نقوم نخبص.